أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعب المسلمين. عمركم في الدين الإسلام تحاسبوا اللي خلقكم، عمركم في الدين الإسلام تحاربوا اللي خلقكم، عمركم اللي حاسب هو الله. ربي طاكم كلش، ما صدقتوش كلام الحق. ما احنا ما نقدرش نحاسبوا اللي خلقنا. كلام الحق ربي طاكم كلش، ما عاود ينحي لكم كلش. خاش ما صدقتوش على تونس، ما صدقتوش على المغرب، ما صدقتوش ما صدقتوا والو. بتسرقوا في وجه ربي، ثم مشي تقول ثم تسرقوا في وجه ربي. حب يقول أمة محمد جهلت، واحد ولا يكفر واحد هاك وكلش باين. حتى كما يقولوا في البرتغال خاش ما تفهموش اللغات، نفهم كاع اللغات. الحمد لله يا ربي طاني العلم وطاني كلش. حب يقول انها جهلت، حب يقول حل بغى يحل بالسيف كاع هذا المرض اللي قضي. فهم أمة عيسى حب خايفين عليهم، هما ما على بالوش قالك يحل زعما شوف سخ الدنيا، الشيطان داخل فيهم، ما خمش على الصحة تاعو. يحمد ربي اللي عنده دراهم وياكل ويطمع حتى يناخل، حتى ينحي الوباء. هذه ينحي الوباء حتى تولوا في الطريق المستقيم. حبي تقول حبسوا وسخ الدنيا تاعكم بركات. فاهم تحاربوا اللي خلقكم وقاعد تسرقوا في وجه ربي. خش ما كاش اللي يحبس فاهم غير ربي. فاهم حب يقول مازال نحاسبكم، حاسبكم نحيلكم كلش اللي طيتكم، ونعاود ندين وسخ الدنيا، ونعاود نجيب الناس مسلمين يعرفوا اللي خلقهم. حب يقول باش يولي يعاونوا أمة محمد أمة عيسى، نعاونوا قاع في العالم. خش الناس راهي تبكي ما عندهاش باش تاكل. حب يقول في البحر راهم يموتوا آلافات. خش كلهم يقتل فيهم احنا المسلمين برك. مش فاهم مشي على الكتاب الله ولا اللي قال ربي. اللي وسخ الدنيا الشيطان والطمع وطعم الدنيا. لازم نطمعوا. خش تونس تعيش بالسياح لازم نعاونوها. المغرب مخابرات الناس جهلت. فاهم واللي حذانا وهذاك افريقيا بلا ما نقولكم. سما ربي يعاود ينحي لكم كلش ونخرجكم، وعاودنا نعاودو نجيبوا الناس المسلمين. انا ما طامع والو، نحمد ربي ونشكرو، مرزق بالصلاة. حاب يقول بخصني والو، كل صلاة برك تكفيني. ما كنقدر نطلع عليكم، نصلي انا كل يوم 1000 و2000 على اللي خلقني وعلى النبي تاعي. غير كل باين الاسلام ما تعوج هاك ولا واحد. ربي طاكم كلش وجهلتو كلام الحق. علاش ما حمدتوش قاعد الشي لو صاير قاع في العالم وانتم ضحكوا على ربي؟ تضربوا في الشعب، تضربوا في المسلمين، ما تخلوهمش يصلوا وكواش وهكذا. ما عندكمش الحق، لازم تطمعوهم كما سيدنا عيسى يواسي. كل واحد يريح في داره، تعطونه الماكلة تاعو حقه بلا ما يخدم. خاش هذا المرض غضب الله. خاش اللي يقيسوا ما يعالجوا حتى يعالج غير ربي سبحانه. هذو يتبعوا في حمار ميت، وهذا غضب الله. حب يقول لك شوف انتم راك خرجتوا كاني شعلتكم في استراليا كلش باين. نحمد ربي ونشكره، هذا غضب الله ماشي غضب تاعي. هو ياخذ في حقه. خشتكم كلش بس صدقتوش، تضحكوا فيه وجه ربي. تلعب بالبولة تدي مليون اورو 2 ملايين، والفقير ما عندوش يرقد تحت الكراج. صدق فيهم وراك شتون غلطوا في الاسلام. كلام تلعب 2 ملايين تصدق مليون يجوز في الاسلام، تعشرهم وتصدق كما يقول ربي سبحانه. هذاك هو الاسلام. انا الحمد لله انا كنقول يا ربي خذ الحق ينحي لكم كلش. خاش جهلتو واحد يعاوس على العمارة، واحد يعاوس هكذا، والفقير مسكين ياكل في البيت. بالنسبة لنا نشوف هنا في سيدنا عيسى وبراخول. أمة محمد جهلت، أمة عيسى جهلت. حب يقول ربي هو ياخذ في حقه. الناس ماشي تموت باطل كلام حق. الناس ما تقولش برا حرام بيد. احنا عندنا البترول نطعمو عبد تونس المغرب كلش. وصدام خرب بلاده، وسوريا خربت بلاده، مازال دوقان كنا من الحق. الحرام يدور على مولاه. خش اللي يحطه في الكرسي ما يتعوش. حب يقول ينسى مولاه. خش دخل فيه الشيطان كندير عليه بالحاج ما يتعوجش. خش عارف شكون اللي خلقه يسقوكم من الجزائر. حب يقول فاهم انا واش ندير بالوزراء اللي قاعد يسرقوا؟ واش نديروا بهم؟ معنا ما نديروا بهم. واش نديروا بالعسكر اللي يضربوكم؟ واش نديروا بالشرطة اللي يضربوكم يحضروكم ما يخليكم تصلوا؟ معنا ما نديروا نحيهم. انا عندي ربي نحمده ونشكره. شوف اللي فاقي ما يحبس. حب يقول صلى وكمل حمده وصلى الظهر، وبقى نزيد أركع الصلاة بين العصر ما تعرفوا السنة، ونزيد نصلي على النبي تاعي، ونزيد نقول يا ربي خذ الحقيقة خذ على المسلم. خشتم اللي عندكم بترول مش أنا عندي. خشتم اللي تطمعوا. هذا سيدنا عيسى عنده دينه
ديوس بندقة خيسوس حاب يقول نبي تاعنا، وحنايا نطعموا المسلمين، حاب نقول نطعموا كاع أمة محمد. وكي نكملوا نطمعوا كاع مصر وتونس واللي ما عندهم، نعاونوا سيدنا عيسى كما يقول ربي سبحانه. سما ربي يعطاكم كلش وجهلتوه، ملك ما جهلتوش نعاود نحيهولكم ونعطيه سيدنا عيسى، وسيدنا عيسى يعرف كيف يتصرف. خاش كل حاجة يروح ينو سيدنا عيسى هو ينوض يحبس القرة. ثم ما تحبسوش، تحبوا غير القتل وسخ الدنيا. لو ولد طفل في 8 سنين يجي من طرف الدنيا يتمشي يضرب المال يولي ما نعرف من باش يوصل حتى 20 بلاد باش يوصل أوروبا. علاش؟ باش ياكل. وانتم تلعبوا فيه وتضحكوا على ربي. غلطوا هنايا. قالكم ولد الفقير يحلل في ربي كلام الحق. انا ما على باليش بكم تزعفوا ولا تطردقوا. اسلامي هو الاول، ديني هو الاول، النبي تاعي هو الاول، وربي اللي خلقني. راه كلش باين. نتوما ماشي اللي تقابل 50 بردما وواحد يراقد برا والناس تحفزهم من ديورهم كلام الحق. تسرقوا فيه وجه ربي. وهذا الزبل يسوى 4 دور وتبيعهم 20,000. تسرقوا تم تهضروا على الطاغوت وثم تم الطاغوت. على هذيك يدخل عليه بالحاج كما يقول ربي سبحانه. خاص الإسلام هو أحسن. خاص اللي يدير واحد مؤمن ما يسرقش، يعرف كيف يتجوز الجزائر وكذا. احنا نعامس الجينيرو خلاص دعينا عليهم باش نحيهم. على عندي ربي كلام الحق. بلا ما نحارب ونجي نحاربهم، ما نحاربوا حتى واحد. ربي ما نقدوش نقتلوا دين. حب يقول دين مسلم على المسلم. احنا نطعموا الناس. أمة محمد جهلت ولات تكفر، والنص ويرقدوا برا والنص صابرين. فكبر نديروا 70% قاع مسكين فقراء، و100 جهلت، و200 شبعين يضحكوا علينا. مالك ما ضحكوا عليا، ضحكوا عليا اللي خلقكم مش عليا. انا ما عندكم ما تضحكوا عليا. انا مرزوق تاع باش مرزوق اللي خلقني. حب الصلاة والعبادة. انا احمد ربي ونشكره. ما عنديش يقولوا يا ربي نحمدك ونشكرك. يجي الطعمة يجي صدق الله العظيم. تعرفوا شكون اللي خلق؟ تعرفوا شكون اللي خلقكم؟ كي تفوطيو فوطوا على اللي خلقكم. حب يقول الصلاة والعبادة. خاش كي تموت ما تدير لا ملائكة ما تدير ماك والو. الملائكة قاع يقعدوا يقول لك حقي يوم القيامة حقي، وهي الصلاة والعبادة على حسب الوزن. مش أروح وادخل الجنة. أنا ما نقول لك الله نقول لكم نصلي عليكم والله يرحمكم. خاش الناس أمة سي عيسى جهلت منها. علاش؟ المرض قاع اللي راهو طاكي وكذا ويبغوا يحلوا قهاوي وكذايا. خاش ما حمدوش ربي تانيك. عندهم هذو اللي عندهم لي ديسكوتيك والزبل سخ الدنيا. يقدر يصبر عام في داره كيما أنا صابر. ما يهمنيش قاع جا المرض جا الزلزال يضرب ما على باليش. حب قاع كيما يضربها كي تحت الزلزال ما يهمنيش. خاش تاع ربي ماشي تاع الشيطان. باش نعرفو كذا كي جا الزلزال من يجي من عند الله. كي جا الفيضان ما عندي مشي على الشيطان. الشيطان يضحك عليكم يديكم ادر وتاغوش على الطمع وسخ الدنيا. كيف تقابل يوم القيامة مع اللي خلقك كلام الحق. يقولكم ما شرطوش كتابه على ولد الفقير ما يخافش يحللني كما تحللني انا حل نسمعكم. حب يقول بالدعاء تحلوني باش تروح تحت تقول يا الوالي تخلي مولاك اللي خلقك ربي يغضب. ما على بالك شوف الدين الاسلام العلماء ما علموكمش سبحان الله. بس تقول يا ربي نحمدك تقول اخرنا الشركة. احنا غير السبب. حب يقول كي نرزق مش انا نرزق ربي هو اللي يرزق. انا ما قلتش بالدين الاسلام هذوك باش كي نستر انا ما عندي مستورين. حب عندي زوج مهابل في الدار. حامد ربي نحمدك ونشكرك. نقول لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. حب انا ما نحبش كما ربي ما يحبش انا ما نحب. حب نقول طالع حافظ نصلي ما نعياش قوة ما عند الله. نحمدك ونشكرك يا ربي وخذ حقي لازم يردكم زيرو. حب يقول نعاودوا بالاول للثاني. ماشي نتوما تدوروا بفيراري وواحد يرقد ما عندوش ايش ياكل. استغفروا مولاكم. ماشي الناس قاعده تموت في البحر على جال وشكون يخرج فيهم غير سيدنا عيسى. وانتوما تولي بيت تقتل في البحر بالعاني كلش. وكل تشوفوا تدوروا وجهكم الوزاره يا الطاغوت. كل شديت الفرونتيرة تاعك وطعمت قاع شعبك. دوك تاع واش طعام شو كيف تسلك روحك تسلك بلادك لا تقدر تسلكها ولا تسلك مرضك كلام الحق. الفقراء شكون اللي يسلكهم اللي خلقهم. انا عندي ربي نحمده ونشكره. اللهم استرهم اللهم ارزقهم واللهم احميهم. هذا كلش باين. والطاغوت الله يديكم. انا واش ندير بيكم اللي تكفر ما عندي ما ندير ما تصلي ما ندير بيكم والو. خاش تشركوا بالله
كل حاجة كلام الحق. تكفروا على اللي يخلقكم، جهلتوا. نجهل أنا لا نكفر على اللي خلقني. استغفر الله. رب الدنيا رب هذه أرضه، هذه السماء وكلش. حاب يقول الأرض تهدر والسماء تهدر وربي صابر. حاب يعطيكم غير إشارات شديد العقاب. هذه دقيقة حاب يقول لقاسك السلام عليكم ورحمة الله. حاب يقول الناس جهلت، أمة محمد جهلت، سيدنا عيسى جهلت، ورامي سنة وقع في التشكة. يداوينا غير احنا مسلمين واش نآمنوا اللي خلقنا. احنا نقولوا يا رب يشفينا، هو اللي يشفينا. الطبيب غير السبب، نهار كامل يشرك بالله. هكا ليش العلماء؟ هذا غضب الله جعل على العالم قاع. شوف الظلم، شوف السرق، وسخ الدنيا والناس تاكل ترقد برا. واحد ولا يكفر وراخر يجهل ولا يبيع الصباط، يبيعوا بدور ويبيعوا بمليار، فاهم؟ واللي عنده دار قابل 50 دار وراخر يقعد ما كاش لا الرحمة لا والو. ربي قاعد يشبكم. حب يقول أنا كل يوم نشوف التلفزة نشوف شكون كيف الفقراء عايشين واللي عايش راخر. الوزراء يتكسلوا ويضحكوا على ربي، والفقراء مساكن ورخن يكفروا وراخر من هيك يتجهلوا في البار. وشكون يسفري يماهم أبوه أمك وأبوك. حب يقول فهمت الدين الإسلام؟ تقطع البحر وتجي هنا وترقد برا وكذايا، وهذا غضب الله، وهذا يقبضك المرض واحد تموت. كيف تقابل ربي؟ راه كل شيء نحل ربي كي ينحي لكم كلش ونعاودوا من جديد. يقعلي بالحاج والمسلمين. أنا ما طمع والو في هذه الحل، بس نتقم هذا خشعات ربي نشر الكتاب ونشره كما يهمني حتى واحد. لما جات لي الأمريكا عندهم دينهم، سيدنا عنده دينه، فرنسا عندها فرنسيتي، عنده كل واحد عنده دينه. احنا نقولوا لا اله الا الله واشهد ان راه كلش باين الاسلام تاعنا. ضحكنا عليه بزاف 100 سنه بركات. خلاص ما نزيدوش نضحكوا عليه. شوف الوقت هو يحل فيه ربي. وليش صدق الله العظيم. ما صدقنا على باكستان لا افغانستان، احنا ما صدقنا حتى واحد، غير نضحكوا. نحبوا غير الصاروخات. الصاروخ ها هو عنده الصاروخ وعنده حبس المرض. حب يقول نغلق عليكم ومرضكم، ما تحلوا الشركة تاعكم كما يحب ربي. فهم؟ خش ما صدقتوش. كلهم الفقراء ما يرقدوا برا، الشعب الجزائري يرقد برا، الشعب الجزائري جهل ولا يكفر. علاش؟ على جهلكم. الشيطان خلفيه ولا تعاود الفقير ما يجهلش، يحب ربي ويحب النبي صلى الله عليه. كلش باين. صدق الله العظيم. نحمدك يا ربي. خذ حقك ولا اللهم اشفي هذا المرض الاولاد وكلش، ودير المرض وتعطي الطاغوت اديه، ما عندي ما ندير به. كلام الحق. من من 80 سنة، من 80 وما تسرقوا في وجه ربي وتكفروا في ربي. خلاص جات وقتنا. حب يقول ماشي هنا الناس قاعد تعيش مليح باش يعاودوا في الطريق المستقيم كما يقول ربي سبعة. والصدقة حب يقول نصدقوا كلش. البترول تاع ربي، كلش تاع ربي، أرض وكلش كلش تاع ربي. انتم ماشي تاعكم، انتم الطاغوت الشياطين. تعبدوا الشيطان الوسواس فها وتحاسبوا. اللي يحاسبوا ربي، احنا ما نقدرش نحاسبوا. سيف 9 شهور ربي يحاسبكم بالخط وراح ينحي لكم كلش كما يحب. صدق الله العظيم.